السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفو اليوم الدرس ديال لي سينونيم، المرادفات ديال الكلمات، يعني أي كلمة المرادفات. الدرس هذا راه بحر ماشي درس، فقط حاولت نقتصر لكم على بعض الكلمات اللي تستعملوا بزاف، وهو راه بزاف يعني راه ماشي ميمكنش تعرف كلشي. إذا غادي نشوفو الدرس ديالنا لي سينونيم هما المرادفات، يعني كلمة وكلمة أخرى اللي ممكن غادي نشوفو من خلال الشرح. سي أون بو رومبلاسي ان مو، يعني إلا قدرنا نعوضو، رومبلاسي هي نعوض ان مو واحد الكلمة باغ ان اوتر مو، نعوضوها بكلمة أخرى كي لو ميم سونس، اللي عندهم نفس المعنى، خاص يكون عندهم نفس المعنى. اون دي كو سي مو سون دي سينونيم. في هذه الحالة تنقولوا بأن هاد الكلمتين راهما مرادفات، يعني وحدة فيهم تترادف الأخرى، يعني راه هي شرح في نفس الوقت، راها شرح ديالها في نفس الوقت راها مرادف ممكن نعوضوها بها. دو مو سون سينونيم، عندنا تعريف بطريقة أخرى، لوغسكيل ديزين لا ميم شوز، فاش يحددوا لينا نفس الشيء، لا ميم شوز، أو بيان لا ميم بيرسون، ولا تيحدد لنا نفس الشخص، ou la même idée, نفس الفكرة، et qu'ils sont de la même classe grammaticale. La même classe grammaticale شنو معناتها؟ يعني نفس الكلاس grammaticale، يعني verbe يعني مرادف ديال الفعل راه غادي يكون فعل، نون اسم، adjectif و adverbe. ميمكنش يكون الكلمة الأولى فيرب والثانية المرادف ديالها اسم، لا، فعل مع الفعل والاسم مع الاسم والادجيكتيف مع الادجيكتيف والادفيرب مع الادفيرب. وهنا غادي نشوفو أمثلة لهادشي اللي قلنا. ان نون a pour synonyme un nom. Un bois de chêne، هنا une forêt de chêne، هنا هادي ان بوا هو الخشب و اون فوري هي الغابة. تنقولو في الفرنسية باغ اكزومبل جو مو برومين دون لي بوا، يعني ماشي تنتنزه في الخشب، تنتنزه يعني الغابة، والغابة شنو فيها؟ الأشجار، والأشجار هما منين تنجيبو الخشب. دونك هنا راه تعبير مجازي. دو شين، الشين هو النوع ديال الأشجار، دونك هو الفلين، ماشي الفلين عفوا، المهم معقلتش عليه بالضبط. دون لي شين نشوفو بعد منها adjectif a pour synonyme un adjectif. Ce problème est difficile. هنا adjectif. Ce problème est compliqué. وقبل من هنا نلاحظوا واحد الحاجة هنا في هاد اللي قبل منا، هنا راه كان ماسكولين وهنا فيمينا، يعني لو جونغ راه ماشي مشكل، يقدر يكون ماسكولين مع فيمينا مع ماسكولين. هنا نشوفو adjectif. Ce problème est difficile، هذا المشكل، هذا التمرين ولا هذا قصدو به تمرين ولا مشكل صعيب. et compliqué معقد، ولا كان شي حاجة معقدة راه صعيبة. verbe a pour synonyme un verbe. j'ai rédigé une lettre، rédigé هي كتبت، وهنا j'ai écrit une lettre. فهذه تتعطى، هاد rédigé تتعطى بعض المرات في الامتحانات ديال l'expression écrite، تيقول لك rédige une lettre. rédige نعقلو على le verbe rédiger c'est écrire, c'est synonyme. On passe, premier exercice, نبداو من السهل ونبداو نصعبو شوية بشوية. souligne l'intrus dans chaque liste. l'intrus هو الدخيل، يعني الكلمة اللي ما تنتميش للمجموعة. هادي واحد لا ليست، شنو هي الكلمة اللي ما تنتميش ليها؟ دي فوا، بارفوا، توجور، كيلكو فوا. دي فوا يعني بزاف المرات، parfois بعض المرات، toujours دائما، quelquefois بعض المرات. إذا le mot c'est toujours، هو le mot intrus، الكلمة الدخيلة. يعني هادو ce sont des synonymes، هادو اللي بقاو يعني عندهم نفس المعنى. نمشيو لعندنا farceur، drôle، sérieux، blagueur. c'est sérieux شي واحد اللي حازم، ولا sérieux يعني شي واحد اللي ما تيتفلاش، يعني تيخدم قود عنده قود، ما فيش تفليات. فارسور يعني هو اللي تيتفل، فارسور شي واحد تيضحك، درول، بلاغور جات من بلاغ يعني
ماشي مزحة ولا، يعني هادو فيهم، وهذا سيريو يعني تيهضر سيريو، تنقولو سيريو يعني ما تيتفلاش. ما عرفتش بالضبط الكلمة بالعربية، والمهم هذا هو المعنى، يعني شي واحد ما تيتفلاش، يعني عنده قود وصافي. On passe à l'autre, c'est parler, jacasser, causer, rire, bavarder. حنا غادي نشوفوهم، سي غير هي تضحك، باغلي هي تيتكلم، جاكاسي هي تيتكلم، كوزي حتى هي تيتكلم، وكاينه كوزي هي سبب، بافاردي تارتار يعني شي واحد اللي تيهضر بزاف، دونك تا هو تيتكلم، دونك لو مو انتروي سي غير يضحك. الاخرين سو سون دي لي زوتر مو سو سون دي سينونيم، يعني هادو الا حيدناهم من لا ليست الاولى غيبقاو دي سينونيم، وهادو تا هما دي سينونيم غير سيريو، وهادو تا هما دي سينونيم من غير. Relie les mots ci-dessous pour former des couples de synonymes. Couple يعني زوج، يعني ثنائي، couple. إذا كل وحدة وقفوا نقلوهم عندكم وجاوبوا عليهم، كل وحدة نديروها مع دونك غولي هي، هنا غولي هي صل، يعني نستعملو سهم. دونك premier mot on a copain c'est ami ou bien camarade حتى هي copain ami camarade، هادو عندهم نفس المعنى يعني صديق. étudiant élève، étudiant طالب، élève تلميذ تقريبا عندهم نفس المعنى. وحتى apprenant حتى هي متعلم، حتى هي صحيحة، حتى هي سينونيم ديالهم. dire سي prononcer، dire هي تنقول، prononcer هي تنطق، إذا راه تنقول، دونك سي حتى هي نفس المعنى. averse c'est pluie, les averses, ou bien l'averse, la pluie, ou bien les précipitations. تساقطات، إذا تساقطات الثلجية ولا تساقطات المطرية، دونك les précipitations حتى هي كاينة معاهم في لي سينونيم. prendre c'est saisir، دونك نفس المعنى، prendre saisir يعني استوعبت فهمت. نمشيو بعد منا prendre. remplace ce qui est souligné par un synonyme. إذا وقفوا ممكن تستعنوا بالديكسيونير حاليا، نتوما دابا تتمرنوا، خذ الديكسيونير وقف الفيديو قلب شنو هي الكلمة اللي دونك عندنا هنا ماتر عندها بزاف ديال المعاني، بحال بخوندغ بحال فيغ، عندهم بزاف ديال المعاني على حسب الجملة. هنا المعنى على حسب الجملة، ماشي تجيب معنى من عندك وتقول راه سينونيم وتجي تضرب. يقدر يكون سينونيم، حيت لي سينونيم في الفرنسية كاين سينونيم توتال و سينونيم بارسيال. توتال يعني بحالو 100%، بارسيال هي جزء، يعني بعض المرات تيكون مع نفس المعنى في الجملة، ولكن إلا استعملتيه في جملة أخرى ما يعطيكش نفس المعنى، إذا تيكون خاطئ. إذا حنا بغينا المعنى اللي كاين في الجملة. بوتي ماتر دو سكر دون مون كافي، واش تقدر توضع السكر في مون كافي يعني في القهوة ديالي، غنشوفو ماتر هنا، دونك c'est ajouter، هي نضيف. peux-tu ajouter du sucre dans mon café، verbe à l'infinitif، حتى هنا verbe à l'infinitif، كان في البريزون ديرو في البريزون، في l'imparfait في l'imparfait، passé composé في passé composé. on passe. j'ai mis la lettre à la boîte. j'ai mis c'est le passé composé، c'est le verbe mettre. la lettre وضعت الرسالة في la boîte يعني في الصندوق ديال الرسائل. donc j'ai posé la lettre à la boîte. يقدر يكون معنى آخر نستعملو. La maman a mis son petit à la crèche de bon matin. الأم وضعت الابن ديالها يعني الصغير ديالها à la crèche في الحضانة. de bon matin يعني de bon matin يعني في الصباح الباكر يعني مبكرا يعني بكري. donc c'est la maman a emmené، نقدر نقولو emmené son petit à la crèche de bon matin. emmené هي داتو وصلاتو لا كريش. وكاين نشوفو هنا il a mis sa plus belle robe pour se rendre à cette fête. il a mis يعني وضعت sa plus belle robe يعني الفستان ديالها الجميل pour se rendre باش تمشي la fête cette fête. donc c'est on peut dire apporter، il a porté تحميل يعني هنا يعني ارتدت يعني لبسات. il a porté sa plus belle robe. نقدروا نقولوا حتى s'habiller.
il est habillé de sa plus belle robe. On passe notre exercice, l'exercice 4. Remplace les mots en gras. Les mots en gras راهم باينين كبار. هادو هما en gras يعني تيكونوا مكتوبين بخط كبير ومضغوط به. Par un synonyme en faisant les transformations nécessaires. En déroule les transformations تحويلات ولا تغييرات nécessaires ضرورية. حيت ماشي دائما إلا رومبلاسينا تيبقى بعض المرات تيتبدل. إلا كان ماسكولين راه ماشي هي إلا كان فيمينا. وغادي نشوفوها هنا. إذا وقفوا خدموا هاد الأمثلة. L'exercice est facile. Donc l'exercice est simple. سهل بسيط يعني نفس المعنى. Il a une figure toute ronde. نشوفوا la figure. Il a un visage هنا une figure féminin ou toute عندها E ou ronde عندها E adjectif qualificatif. Il a un visage راه masculin la figure يعني الوجه tout rond donc tout تولي tout ما تبقاش féminin تولي masculin ou ronde تولي rond. هنا هادو هما لي ترانسفورماسيون نيسيسير يعني خاصك ترد البال بحال هادو تقدروا تعطيو في الامتحان تيشوفك واش فاهم ولا غير تتكتب تتعوض وتتزيد ماشي دائما تاكد من هذيك الكلمه ما يوقعش شي تغيير في الجمله. علي كوب لو غاتو اون 8 علي تيقطع الحلوى علي 8 دونك علي ترونش لو غاتو اون 8 اون ترونش يعني جزء اون بارتي دونك علي ترونش لو غاتو اون 8 علي ترونش يعني قسم عندها نفس المعنى وعندها حتى ديفيز هي القسمه لا ديفيزيون القسمه علي ديفيز لو غاتو اون 8. Les Pyrénées forment la limite entre la France et l'Espagne. Les Pyrénées, واحد الجبال واحد سلسلة ديال الجبال جبال البيريني forment la limite يعني la limite يعني النهاية ولا الحدود entre la France ما بين فرنسا et l'Espagne هما اللي فاصلين بيناتهم. مزيان دونك les Pyrénées forment la frontière هما الحدود جات من لو فرون لو فرون هو الجبهة يعني الجبين ديالنا سي لو فرون ومنها جات فرونتيير يعني الجبهة يعني الجنود على الجبهة دونك سي لا فرونتيير دونك لي بيريني فورم لا فرونتيير اونتر لا فرانس اي لاسبان. Trouve l'exercice 5 trouve un synonyme pour chacun des mots suivants. ها لي مو نقول هاد الجدول عندك وقلب في الديكسيونير صال الديكسيونير وجي وكتب هنا لي سينونيم لقيتي جوج كتبهم لقيتي ثلاثة كتبهم لقيتي واحد كتب. يلا عندنا كونطون هي فرحان نيطويي هي تينظف فيتير هي تيلبس مالوغو حزين كارطابل محفظة. دونك وقف الفيديو وخدم. شوفوا كونطون عندنا بزاف كاين اوغو فرحان ساتيسفي حتى هي كي هنا فرحان الا زدنا او تيتبدل المعنى ديالها تولي كلمه اخرى دونك كي هي فرحان. وهنا جويو باردون ماشي الا زدنا او تتولي فيمينا كي اللي كاينه كي بايكغيك بلاصه اي عندها معنى اخر لا علاقه له بالفرح دونك جويو حتى هي فرحان وكاينين وحدين اخرين. اذا هادو هما اللي مهمين تعرفوهم اللي تيتستعملوا بزاف بالنسبه لكم. نيطويي عندنا لافي بوريفيي اسينير حتى هما عندهم نفس المعنى ديال نيطويي سي هو نيطويي هو تنظيف دونك باردون فيتير ارتدي البس دونك سي ابيي نقدروا نقولوا ابيي نقدروا نقولوا بورتي جو بورت ان مونطو جو بورت اون جاكيت جو بورت ان بونطالون بلو دونك بورتي عندها معنى ديال احمل وحتى ديال البس. مالوغو سي تريست ميكونطون هادو اللي تنستعملوا بزاف وكاينين وحدين اخرين كذلك. كارطابل عندنا تنقولوا ساك نقدروا نقولوا ساكادو حتى هي صحيحه. ساكوش حتى هي صحيحه. ماليت حتى هي صحيحه. وهاد ماليت تيستعملوها لي في لا بلجيك هما اللي تيقولوا لا ماليت بزاف. On passe classe correctement les adjectifs de la liste suivante dans ce tableau. عندنا les adjectifs chic, charmant, affreux, lâche,
valeureux, hardi, téméraire, horrible, craintif, ce sont des synonymes ديال هادو كل واحد. إذا ما غاديش نجي نبقى تنوضع، إذا كل وحدة ما عرفتهاش نمشي نقلب عليها. أول حاجة نعرف هادو هما الأولين. دونك كوراجو شجاع، بوغو هي خواف، شي واحد جات من لا بور خوف، إليغون شي واحد أنيق، لي ماشي بالتي، وفي هادي أدجيكتيف إلا زدنا أو تولي لاد، هي قبيح شي حاجة اللي خايبة. دونك نمشيو نقلبو على هادو ونوضعوهم. إذا نشوفو شيك فين غادي نوضعوها. لو بروميي أدجيكتيف دونك سي إليغون أنيق. بعد منها شارمون حتى هي نفس الشيء أنيق. أفخو هي خواف يعني تيخاف، بوغو جات من لا بور الخوف. ألاش حتى هو جبان، شي واحد اللي جبان إذا راه تيخاف. عندنا فالورو هي كوراجو شجاع، العكس هادو اللي هنا ديال كوراجو راه هما لونطونيم ديال بوغو، هما الضد ديال هادو اللي تحت منهم. وهادو اللي هنا ديال إليغون راه هما الضد ديال هادو اللي هنا لتحت ديال قبيح. دونك نمشيو من بعد فالورو، أغدي حتى هي كوراجو عندها نفس المعنى ديال شجاع، تيميغير حتى هي نفس المعنى ديال شجاع، أوريبل هي خواف، و كرانتيف حتى هي خواف، كران يعني تيخاف، واللي ما عندهاش ماشي لو لي الحليب هذيك راه بالطي، الحليب راه عنده هنا بلاصة الدي عنده الطي، هادي راه أدجيكتيف. دونك ما عندهاش حتى هنا سي ان بياج يعني فخ، هادي ما عندها حتى حاجة، هنا كاين فيها حتى شي حاجة. إذا هذا بياج فقط في هذا التمرين. وسالا الدرس ديالنا، نتمنى تكونوا استوعبتوه شويه. هذا الدرس مازال خاصكم تزيدوا تمشيو تبحثوا فيه اكثر في التمارين، وهنا مجرد هي تنوريكم الطريق وتبداو ما تعاولوش بزاف على هادشي بزاف. اللي لقى شي تمرين شي حاجه يراسلوا لينا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.